نبغى نغير العالم. نبغى ننظف. طلع إنه في حملات وفي أعمال تطوعية كثير بتنظف البحر. رحنا على البحر دايركتلي وعلى طول باشرنا في التنظيف. انتوا كم واحد وكل قديش تيجوا؟ لا احنا مش كل قديش، احنا شغالين على طول ما شاء الله تبارك في يعني كل ايفنت. الان هذه فرصه انه في ايفنت زي كذا نجي شاركنا فيه. ايوه. عددنا ما شاء الله تبارك فوق 50 بايكر ما شاء الله. طب والله الله يديكم العافيه وشكرا انكم انضميتوا. هذا واجب. Most important thing is to keep the minds clean first. يس. And then you can clean the city. نظف عقلك اول بعدين حتنظف مدينتك. شرشف بطانية في البحر، إنه خلاص طفشت منها يلا في البحر. زبده. ايش بتسوي هنا؟ بتنظفي؟ ليش بتنظفي؟ عشان حلو؟ طيب يلا اديني كفك. يا سلام يا سلام يا سلام. مرة كانوا كتاكيت، تحسهم يعني من جد حيطلعوا بحول الرحمن حاجة حلوة لأهلهم. احنا أقوياء، احنا أقوياء، احنا أقوى من كل الصعاب. سوف نخلص الشاطئ من كل الشرور. شافوا؟ اي. هذا الصح يا جماعة. تعالوا أوريكم كمية الإيش الشغلات اللي للأسف جمعناها من هنا. المحيط الهادي يتجمع فيه أكبر جبل عائم من النفايات البلاستيكية في العالم، وصار اسمه تجمع البلاستيك. هذا قارة البلاستيك وجزيرة البلاستيك. اكتشفوه عن طريق الأقمار الصناعية ويقدر وزنه ب 800,000 طن. 800,000 طن من النفايات اللي احنا اتسببنا فيها، ويعادل حجمه حجم دولة ألمانيا. وللأسف ما هو الجبل الوحيد لكنه أكبرهم. سعيد إنه أنا بضيف على الجبل هذا هذه الكمية. مفروض إن إحنا خلصنا. خلصت الأكياس. خلصت الأكياس وما خلصت. ولا خلصت الوساخة. ولا خلصت الوساخة. والله من جد. يلا خلينا نجمع الأكياس كلها هنا جنبنا. هذه دحين الأكياس اللي جمعناها في هذا الوقت. 3 شاطئ نظيف. احنا فريق كتكوت البحر. انتوا كتاكيت وانتوا كتاكيت. كلنا كتاكيت. لا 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 لا. احساس جميل، جربوه انكم تنظفوا اللي وراكم، جربوه بسيط جدا وسهل ومن اجمل ما قرات ومن انظف ما قرات. صراحه كان جدا